راجعون. عباد الله إنكم إليه راجعون. عليكم بالذكر وعليكم بالصلاة على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد. فإن القلوب تصحى بذكرك يا رسول الله. صلى الله عليه وسلم. يا رسول الله ليتني لو رأيتك يوما ورأيت منك شعرة يا رسول الله. حبيبي أنت يا رسول الله. خلقك الله لنا هدى. خلقك الله لنا هدى يا رسول الله. حبيبي أنت يا رسول الله. والله أحبك من كل قلبي، ولا تعلم العين كيف تدمع، ولا تعلم القلب كيف يخشع. وأنت قلت إن القلب لا يخشع وإن العين لا تدمع يا رسول الله.